कुल आलमस अंदर यम त मजलूम वनकस जुल्म जबरस तहत हन आमद तिमन सारनी मजलूमन हंद अमे जुल्म की रिहाई सब्र इस्तिकामत तो दुश्मनन पे गलब हासिल गसन तो कामयाबी कामरानी के हुसूल खतर मखसूसन हजरत ज़हरा अलैहा सलाम करोन याद तसंदिस बारगाहस मज परो ब्याख सलावात अल्लाह। मोमिनीन किराम, नहायत अजीम शब शब कदर तो शब ज़रबत मौलाए मुतकियान अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम तो वक्त वन गसो खुदाय सिंध बारगाह मज हाजिर आगाज करो दुआए जोशन कबीर अमद दिल फुट दिमो खुदायस कुन ये आलो वसीलन हजरत फातिमत ज़हरा अलैहा सलाम बारिलाहा वनकस सरसी दुनिया मज फितन फसाद बरपा गोमुत परवरदिगार करहन सोन इमाम ज़मान अजल्लल्लाहु ताला फरज शरीफ सिंध ज़ुहूरस मज तअजील। अल्लाहुम्मा कुल्ल वलिय्यकल हुज्जत इब्निल हसन सलवातुका अलैहि व अला फी हादिहि सा व फी कुल्लि वलिया व हाफिज़ा वक़ाइदा वदलीला वअयना हत्ता तुस्किनहु वतुमतिअहु फ़ीहा बिरहमतिका या अरहम। सारी पन हाजत दर नजर दिल फुटित परवरदिगार सिंध बारगाह मज हुजूरस मज याद अनजो वनकस शामक तम हालात कित तम मजलूम बच्चे वनकस अलगिया बस वन मरासिम दुआए जोशन कबीर तिलावत करन अम तुलाब अजीज़ मदरसतुल कुरान आयतुल्लाह यूसुफ कारी मोहतरम इकबाल आशिक मीर इमन सत कारी मोहतरम मूसा अली शाह कारी मोहतरम बशारत हुसैन डार तो कारी मोहतरम कासिम अली वालो साहब बर मोहम्मद वाल थार ब्याख सलावात अल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला व आलि मुहम्मद या रब्बी सुब्हानक या ला इलाहा इल्ला अंत
الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث. صل على محمد وآله وخلصنا من النار يا رب. يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا مقيم يا عظيم يا قديم يا عليم يا حليم يا حكيم. سبحانك يا سيد السادات يا مجيب الدعوات يا رافع الدرجات يا ولي الحسنات يا غافر الخطيئات يا معطي المسألات يا قابل التوبات يا سامع الأصوات يا عالم الخفيات يا دافع البليات. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث يا خير الغافرين يا خير الفاتحين يا خير الناصرين يا خير الحاكمين يا خير الرازقين يا خير الوارثين يا خير الحامدين يا خير الذاكرين يا خير المنزلين يا خير المحسنين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا من له العزة والجمال يا من له القدرة والكمال يا من له الملك والجلال يا من هو الكبير المتعال يا منشئ السحاب الثقال يا من هو شديد المحال يا من هو سريع الحساب يا من هو شديد العقاب يا من عنده حسن الثواب يا من عنده أم الكتاب. سبحانك اللهم إني أسألك باسمك يا حنان يا منان يا ديان يا برهان يا سلطان يا رضوان يا غفران يا سبحان يا مستعان يا ذا المن والبيان. سبحانك يا يا من تواضع كل شيء لعظمته
يا من استسلم كل شيء لقدرته، يا من ذل كل شيء لعزته، يا من خزأ كل شيء لهيبته، يا من انقاد كل شيء من خشيته، يا من تشككت الجبال من مخافته، يا من قامت السماوات بأمره، يا من استقرت الأرضون بإذنه، يا من يسبح الرعد بحمده، يا من لا يعتدي على أهل مملكته. سبحان يا غافر الخطايا، يا كاشف البلايا، يا منتهى الرجايا، يا مزل العطايا، يا واهب الهدايا، يا رازق البرايا، يا قاضي المنايا، يا سامع الشكايا، يا بائس البرايا، يا مطلق الأسارى. سبحانك يا لا إله إلا أنت يا ذا الحمد والثناء، يا ذا الفخر والبهاء، يا ذا المجد والثناء، يا ذا العهد والوفاء، يا ذا العفو والرضا، يا ذا المن والعطاء، يا ذا الفضل والقضاء، يا ذا العز والبقاء، يا ذا الجود والسخاء، يا ذا الآلاء والنعماء. سبحانك يا لا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك باسمك يا مانع يا دافع، يا رافع يا صانع، يا نافع يا سامع، يا جامع يا شافع، يا واسع يا موسى. سبحانك يا لا إله إلا أنت. يا صانع كل مصنوع، يا خالق كل مخلوق، يا رازق كل مرزوق، يا مالك كل مملوك، يا كاشف كل مكروب، يا فارج كل محموم، يا راحم كل مرحوم، يا ناصر كل مخذول، يا ساتر كل معيوب، يا ملجأ كل متروب. سبحانك يا عدتي عند شدتي، يا رجائي عند مصيبتي، يا مونسي عند وحشتي، يا صاحبي عند غربتي، يا ولي عند نعمتي، يا غياثي عند كربتي، يا دليلي عند حيرتي، يا غنائي عند افتقاري، يا ملجئي عند اضطراري، يا معيني عند مفزعي. سبحانك يا
يا علام الغيوب يا غفار الذنوب يا ستار العيوب يا كاشف الكروب يا مقلب القلوب يا طبيب القلوب يا منور القلوب يا أنيس القلوب يا مفرج الهموم يا منفس الغموم سبحانك اللهم إني أسألك باسمك يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا دليل يا كبيل يا مديل يا منيل يا مكيل يا مهيل سبحانك يا دليل المتحيرين يا غياث المستغيثين يا صريخ المستصرخين يا جار المستجيرين يا أمان الخائفين يا أون المؤمنين يا راحم المساكين يا ملجأ الآسين يا غافر المذنبين يا مجيب دعوة المضطرين سبحانك يا ذا الجود والإحسان يا ذا الفضل والامتنان يا ذا الأمن والأمان يا ذا القدس والسبحان يا ذا الحكمة والبيان يا ذا الرحمة والرضوان يا ذا الحجة والبرهان يا ذا العظمة والسلطان يا ذا الرأفة والمستعان يا ذا العفو والغفران سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث والإسلام من النار يا من هو رب كل شيء يا من هو إله كل شيء يا من هو خالق كل شيء يا من هو صانع كل شيء يا من هو قابل كل شيء يا من هو بعد كل شيء يا من هو فوق كل شيء يا من هو عالم بكل شيء يا من هو قادر على كل شيء يا من هو يبقى ويفنى كل شيء سبحان اللهم إني أسألك باسمك يا مؤمن يا محيمن يا مكون يا ملكن يا مبين يا محون يا ممكن يا مزين يا مؤلن يا مقسم سبحان يا من هو في ملكه مقيم يا من هو في سلطانه قديم
يا من هو في جلاله عظيم يا من هو على عباده رحيم يا من هو بكل شيء عليم يا من هو بمن أساه حليم يا من هو بمن رجاه كريم يا من هو في صنعه حكيم يا من هو في حكمته لطيف يا من هو في لطفه قديم سبحانه يا من لا يرجى إلا فضله يا من لا يسأل إلا عفوه يا من لا ينذر إلا بره يا من لا يخاف إلا عدله يا من لا يدوم إلا ملكه يا من لا سلطان إلا سلطانه يا من وسعت كل شيء رحمته يا من سبقت رحمته غضبا يا من أحاط بكل شيء علمه يا من ليس أحد مثله سبحانه يا فارج الهم يا كاشف الغم يا غافر الذنب يا قابل التوب يا خالق الخلق يا صادق الوعد يا موفي العهد يا عالم السر يا فالك الحب يا رازق العنام سبحانك اللهم إني أسألك باسمك يا علي يا وفي يا غني يا ملي يا حفي يا رزي يا زكي يا بدي يا قوي يا ولي سبحانه يا من أزهر الجميل يا من ستر الكبير يا من لم يؤاخذ بالجريرة يا من لم يهتك الست يا عظيم العاب يا حسن التجاوز يا واسع المغفرة يا باسط اليدين بالرحمة يا صاحب كل نجوى يا منتهى كل شكوى سبحانك يا ذا النعمة السابقة يا ذا الرحمة الواسعة يا ذا المنة السابقة يا ذا الحكمة البالغة يا ذا القدرة الكاملة يا ذا الحجة القاطعة يا ذا الكرامة الظاهرة يا ذا العزة الدائمة يا ذا القوة المتينة يا ذا العظمة المنيعة سبحان
يا بديع السماوات يا جائل الظلمات يا راحم العبرات يا مكيل العسرات يا ساتر العورات يا محيي الأموات يا منزل الآيات يا مزائف الحسنات يا ماهي السيئات يا شديد النكمات سبحانك اللهم إني أسألك باسمك يا مصور يا مقدر يا مدبر يا مطهر يا منور يا ميسر يا مبشر يا منذر يا مقدم يا مؤخر يا رب البيت الحرام يا رب الشهر الحرام يا رب البلد الحرام يا رب الركن والمقام يا رب المشعر الحرام يا رب المسجد الحرام يا رب الهل والحرام يا رب النور والظلام يا رب التحية والسلام يا رب القدرة في الأنام سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث والإسلام يا أحكم الحاكمين يا عدل العادلين يا أصدق الصادقين يا أطهر الطاهرين يا أحسن الخالقين يا أسرع الحاسبين يا أسمع السامعين يا أبصر الناظرين يا أشفى الشافين يا أكرم الأكرمين سبحانك يا إماد من لا إماد له يا سند من لا سند له يا ذخر من لا ذخر له يا هرز من لا هرز له يا غياس من لا غياس له يا فخر من لا فخر له يا عز من لا عز له يا معين من لا معين له يا أنيس من لا أنيس له يا أمان من لا أمين له اللهم إني أسألك باسمك يا عاصم يا قائم يا دائم يا راحم يا سالم يا حكيم يا عالم يا قاسم يا قابض يا باسط سبحانك يا لا إله إلا يا عاصم من استعصم يا راحم من استرحم
يا غافر من استغفر، يا ناصر من استنصر، يا حافظ من استحفظ، يا مكرم من استكرم، يا مرشد من استرشد، يا صريخ من استصرخ، يا معين من استعان، يا مغيث من استغاث. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار. يا عزيزا لا يضام، يا لطيفا لا يرام، يا قيوما لا ينام، يا دائما لا يفوت، يا حيا لا يموت، يا ملكا لا يزول، يا باقيا لا يفنى، يا عالما لا يجهل، يا صمدا لا يطعم، يا قويا لا يضعف. سبحانك يا لا إله إلا أنت اللهم إني أسألك باسمك يا أحد يا واحد يا شاهد يا ماجد يا حامد يا راشد يا باعث يا وارث يا ضار يا نافع. سبحانك يا لا إله إلا أنت يا آدم من كل عظيم يا أكرم من كل كريم يا أرحم من كل رحيم يا عالم من كل حليم يا أحكم من كل حكيم يا أقدم من كل قديم يا أكبر من كل كبير يا ألطف من كل لطيف يا أجل من كل جليل يا أعز من كل عزيز. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار. يا كريم الصاب يا عظيم المن يا كثير الخير يا قديم الفضل يا دائم اللطف يا لطيف الصون يا منفس القهر يا كاشف الضر يا مالك الملك يا قاضي الحق. سبحانك يا لا إله إلا يا من هو في عهده وفي يا من هو في وفائه قوي يا من هو في قوته علي يا من هو في علوه قريب يا من هو في قربه لطيف يا من هو في لطفه شريف يا من هو في شرفه عزيز يا من هو في عزه عظيم يا من هو في عظمته مجيد يا من هو في مجده حميد. سبحانك يا لا إله إلا أنت اللهم إني أسألك باسمك يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا هادي يا دايم يا قاضي يا راضي يا آلي يا باقي. سبحانك يا لا إله
يا من كل شيء خاضع له، يا من كل شيء خاشع له، يا من كل شيء قائع له، يا من كل شيء موجود به، يا من كل شيء منيب إليه، يا من كل شيء خائف منه، يا من كل شيء قائم به، يا من كل شيء صائر إليه، يا من كل شيء يسبح بحمده، يا من كل شيء هالك إلا وجهه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث والإسلام، يا من لا مفر إلا إليه، يا من لا مفزع إلا إليه، يا من لا مقصد إلا إليه، يا من لا منجى منه إلا إليه، يا من لا يرغب إلا إليه، يا من لا حول ولا قوة إلا به، يا من لا يستعان إلا به، يا من لا يتوكل إلا عليه، يا من لا يرجى إلا هو، يا من لا يعبد إلا هو. سبحانك يا لا إله إلا أنت يا خير المرغوبين، يا خير المرغوبين، يا خير المطلوبين، يا خير المسؤولين، يا خير المقصودين، يا خير المذكورين، يا خير المشكورين، يا خير المحبوبين، يا خير المدعوين، يا خير المستانسين. سبحانك يا لا إله إلا أنت اللهم إني أسألك باسمك يا غافر يا ساتر يا قادر يا قاهر يا فاتر يا كاسر يا جابر يا ذاكر يا ناظر يا ناصر. سبحانك يا لا إله إلا أنت يا من خلق فسوى، يا من قدر فهدى، يا من يكشف البلوى، يا من يسمع النجوى، يا من ينقذ الغرقى، يا من ينجي الهلقى، يا من يشفي المرضى، يا من أدهك وأبقى، يا من أمات وأحيا، يا من خلق الزوجين الذكر والأنثى. سبحانك يا لا إله إلا أنت يا من في البر والبحر سبيل، يا من في الآفاق آيات، يا من في الآيات برهان، يا من في الممات قدرة، يا من في القبور عبرة، يا من في القيامة ملك، يا من في الحساب هيبة، يا من في الميزان كذا، يا من في الجنة ثواب، يا من في النار
قابوس. يا من إليه يرهب الخائفون، يا من إليه يفزع المنيبون، يا من إليه يقصد المنيبون، يا من إليه يرغب الزاهدون، يا من إليه يلجأ المتهيرون، يا من به يستعنس المريدون، يا من به يفتخر المهبون، يا من في عفوه يطمع الخاطئون، يا من إليه يسكن الموقنون، يا من عليه يتوكل المتوكلون. عزادارو آج شب شهادت شب ضربت امیر المومنین علی ابن ابو طالب علیہ السلام. سارنی مشکل سارنی حاجت ولو آز خداوند عالمس کن کرو دعا تو شفیع انمس یہ مشکل کشا امیر المومنین علی ابن ابو طالب علیہ السلام اس خدایا سان سارن مشکلن کر آسان. مگر عزادارو اس پیوان ات ام سات یاد یم سات اس مشکل آسان مصیبت آسان اس گژھان مشکل کشا علیہ السلام سندس دروازس پہ مگر یم سات اس نظر تراوان کربلاس کن امس کور حضرت زینب سلام اللہ علیہ یم سات تمس تہ مشکل آئے یم سات تمس تہ مصیبتن پہ مصیبت آئے تم کس فریاد دیت تم سات. کیا بچھس نا آئے تطہیر تو تکر ہم ظالم و زنجیر بازرن فیرون چمی تقدیر. کیا بچھس نا آئے تطہیر تو کر ہم ظالم و زنجیر بازرن فیرون چمی تقدیر. برق یل نیونم ستم گاران وڈننی فرناو نس شہران ساتحت کورین تڑکورین داد دمی مشکل کشا بابو پرت مصیبت چھے اچھا زینب شام سفر چھے پکان زینب. برق یل نیونم ستم گارا وڈننی پھرناو نس شہر ساتحت کورین تڑکورین داد ونی مشکل کشا بابو پرت مصیبت چھے اچھا زینب شام سفرس چھے پکان زینب. بیمارس قوت نایم شام پرچنی وڈننی بدرایس شام میان حصو سا خدایا شام. بیمارس قوت نایم شام
म्यान हिस्सो सा खुदाया शान बेमारस कुव्वत नायम शान परचनी वडननी बुद्रायस शान म्यान हिस्सो सा खुदाया शाम छाई दुनिया बेवफा बाबू सूर मलथी छे पका ज़ैनब शाम सफरस छे पका ज़ैनब छाई दुनिया बेवफा बाबू सूर मन थी छे पका ज़ैनब शाम सफरस छे पका ज़ैनब खामशुर है चुम्मे वातुन शाह मौसुमन अकी अकी छहाउन शाह कब्र तामत याद थाउन शाह खामशुर है चुम्मे वातुन शाह मौसुमन के छहाउन शाम कब्र तामत याद थाउन शाम शाम छ जुल्मा शाम छ सितमा शाम छ बड़ तूफान शाम बूजित छे नटा ज़ैनब शाम सफरस छे पका ज़ैनब खामशुर है चुम्मे वातुन शाह मौसुमन के छाउन शाह कब्र तामत याद थाउन शाम शाम छ जुल्मा शाम छ सितमा शाम छ बड़ तूफान शाम बूजित छे नटा ज़ैनब शाम सफरस छे पका ज़ैनब खामशुर है चुम्मे वातुन शाह मौसुमन के छाउन शाम कब्र तामत याद थाउन शाम नवाकन अचना आज त शाम याद आज तशना सुई जुल्म शामस मज गसान जनाब ज़ैनब छना आज त सिमत सितम वुचान खामशुर है चुम्मे वातुन शाह मौसुमन के छहाउन शाम कब्र तामत याद थाउन शाम शाम छ जुल्मा शाम छ सितमा शाम छ बड़ तूफान शाम बूजित छे नटा ज़ैनब शाम सफरस छे पका ज़ैनब
سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا حبيب يا طبيب يا قريب يا رقيب يا حسيب يا مهيب يا مصيب يا مجيب يا خبير يا بصير. سبحانك يا لا إله إلا أنت يا أقرب من كل قريب يا أحب من كل حبيب يا أبصر من كل بصير يا أخبر من كل خبير يا أشرف من كل شريف يا أرفع من كل رفيع يا أقوى من كل كبير يا أغنى من كل غني يا أجود من كل جواد يا أرفع من كل رؤوف. سبحانك يا لا إله إلا أنت يا غالبا غير مغلوب يا صانعا غير مسنوع يا خالقا غير مخلوق يا مالكا غير مملوك يا قاهرا غير مقهور يا رافعا غير مرفوع يا حافظا غير محفوظ يا ناصرا غير منصور يا شاهدا غير غائب يا قريبا غير بعيد. سبحانك يا لا إله إلا أنت يا نور النور يا منور النور يا خالق النور يا مدبر النور يا مقدر النور يا نور كل نور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس كمثله نور. سبحانك يا لا إله إلا أنت يا من أتاه شريف يا من فعله لطيف يا من لطفه مقيم يا من إحسانه قديم يا من قوله هاك يا من وعده صدق يا من عفوه فاز يا من أدابه آد يا من ذكره حلو يا من فضله عميم. سبحانك يا لا إله إلا أنت اللهم إني أسألك باسمك يا مسهل يا مفصل يا مبدل يا مذلل يا منزل يا منول يا مفضل يا مجزل يا ممهل يا مجمل. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من يرى ولا يرى يا من يخلق ولا يخلق يا من يهدي ولا يهدى
يا من يحيي ولا يحيى، يا من يسأل ولا يسأل، يا من يطعم ولا يطعم، يا من يجير ولا يجار عليه، يا من يقضي ولا يقضى عليه، يا من يحكم ولا يحكم عليه، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث يا نعم الحسيب، يا نعم الطبيب، يا نعم الرقيب، يا نعم القريب، يا نعم المجيب، يا نعم الحبيب، يا نعم الكفيل، يا نعم الوكيل، يا نعم المولى، يا نعم النصير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب. يا سرور العارفين، يا منى المحبين، يا أنيس المريدين، يا حبيب التوابين، يا رازق المقلين، يا رجاء المذنبين، يا قرة عين العابدين، يا منفس عن المكروبين، يا مفرج عن المغمومين، يا إله الأولين والآخرين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا ربنا يا إلهنا يا سيدنا يا مولانا يا ناصرنا يا حافظنا يا دليلنا يا معيننا يا حبيبنا يا طبيبنا. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث يا رب النبيين والأبرار يا رب الصديقين والأخيار يا رب الجنة والنار يا رب الصغار والكبار يا رب الحبوب والثمار يا رب الأنهار والأشجار يا رب الصحاري والصفار يا رب البراري والبحار يا رب الليل والنهار يا رب الأعلان والأسرار. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا من نفذ في كل شيء أمره يا من لحق بكل شيء علمه يا من بلغت إلى كل شيء قدرته يا من لا تحصي العباد نعمه يا من لا تبلغ الخلائق شكراه يا من لا تدرك الأفهام جلاله يا من لا تنال الأوهام كنها يا من العظمة والكبرياء رداؤه يا من لا ترد العباد قضاءه يا من لا ملك إلا ملكه
يا من لا عطاء إلا عطاؤه سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث من النار يا رب. يا من له المثل الأعلى يا من له الصفات العليا يا من له الآخرة والأولى يا من له الجنة المأوى يا من له الآيات الكبرى يا من له الأسماء الحسنى يا من له الحكم والقضاء يا من له الهواء والفضاء يا من له العرش والثرى يا من له السماوات العلى سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث اللهم إني أسألك باسمك يا عفو يا غفور يا صبور يا شكور يا رؤوف يا عطوف يا مسؤول يا ودود يا سبوح يا قدوس سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا يا من في السماء عظمته يا من في الأرض آياته يا من في كل شيء دلائله يا من في البحار عجائبه يا من في الجبال خزائنه يا من يبدأ الخلق ثم يعيده يا من إليه يرجع الأمر كله يا من أظهر في كل شيء لطفا يا من أحسن كل شيء خلقا يا من تصرف في الخلائق قدرته سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا يا حبيب من لا حبيب له يا طبيب من لا طبيب له يا مجيب من لا مجيب له يا شفيق من لا شفيق له يا رفيق من لا رفيق له يا مغيث من لا مغيث له يا دليل من لا دليل له يا أنيس من لا أنيس له يا راحم من لا راحم له يا صاحب من لا صاحب له سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث يا كافي من استكفاه يا هادي من استهداه يا كالي من استكلاه يا راعي من استرعاه يا شافي من استشفاه يا قاضي من استقضاه يا مغني من استغناه يا موفي من استوفاه يا مقوي من استقوى يا ولي من استولى سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا خالق يا رازق يا ناطق يا صادق يا فالق يا فارق
يا فاتق يا راتق يا سابق يا سامق سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث يا من يقلب الليل والنهار يا من جعل الظلمات والأنوار يا من خلق الظل والحرور يا من سخر الشمس والقمر يا من قدر الخير والشر يا من خلق الموت والحياة يا من له الخلق والأمر يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا يا من ليس له شريك في الملك يا من لم يكن له ولي من الذل سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث يا من يعلم مراد المريدين يا من يعلم ضمير الصامتين يا من يسمع أنين الواهنين يا من يرى بكاء الخائفين يا من يملك حوائج السائلين يا من يقبل عذر التائبين يا من لا يصلح عمل المفسدين يا من لا يضيع أجر المحسنين يا من لا يبعد عن قلوب العارفين يا من أجود الأجودين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث والإسلام يا دائم البقاء يا سامع الدعاء يا واسع العطاء يا غافر الخطايا يا بديع السماء يا حسن البلاء يا جميل الثناء يا قديم السناء يا كثير الوفاء يا شريف الجزاء سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث والإسلام اللهم إني أسألك باسمك يا ستار يا غفار يا قهار يا جبار يا صبار يا بار يا مختار يا فتاح يا نفاح يا مرتاح سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث يا من خلقني وسواني يا من رزقني ورباني يا من أطعمني وسقاني يا من قربني وأدناني يا من عصمني وكفاني يا من حفظني وكلاني يا من أعزني وأغناني يا من وفقني وهداني يا من آنسني وأواني يا من أماتني وأحياني سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من يا من يحق الحق بكلماته يا من يقبل التوبة عن عباده
يا من يحول بين المرء وقلبه، يا من لا تنفع الشفاعة إلا بإذنه، يا من هو أعلم بمن ضل عن سبيله، يا من لا معقب لحكمه، يا من لا راد لقضائه، يا من انقاد كل شيء لأمره، يا من السماوات مطويات بيمينه، يا من يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من. يا من جعل الأرض مهادا، يا من جعل الجبال أوتادا، يا من جعل الشمس سراجا، يا من جعل القمر نورا، يا من جعل الليل لباسا، يا من جعل النهار معاشا، يا من جعل النوم سباتا، يا من جعل السماء بناء، يا من جعل الأشياء أزواجا، يا من جعل النار مرصادا. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار. اللهم إني أسألك باسمك يا سميع يا شفيع يا رفيع يا منيع يا سريع يا بديع يا كبير يا قدير يا خبير يا مجير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من. يا حيا قبل كل حي، يا حيا بعد كل حي، يا حيا الذي ليس كمثله حي، يا حي الذي لا يشاركه حي، يا حي الذي لا يحتاج إلى حي، يا حي الذي يميت كل حي، يا حي الذي يرزق كل حي، يا حيا لم يرث الحياة من حي، يا حي الذي يحيي الموتى، يا حي يا قيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. سبحانك يا لا إله إلا أنت يا من له ذكر لا ينسى، يا من له نور لا يطفى، يا من له نعم لا تعاد، يا من له ملك لا يزول، يا من له ثناء لا يحصى، يا من له جلال لا يكيف، يا من له كمال لا يدرك، يا من له قضاء لا يراد، يا من له صفات لا تبدل، يا من له نعوت لا تغير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب العالمين، يا مالك يوم الدين، يا غاية الطالبين، يا ظهر اللاجين، يا مدرك الهاربين، يا من يحب الصابرين، يا من يحب التوابين، يا من يحب المتطهرين،
يا من يحب المحسنين يا من هو أعلم بالمهتدين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا شفيق يا رفيق يا حفيظ يا محيط يا مقيت يا مغيث يا معز يا مذيل يا مبدي يا معيد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث يا من هو أحد بلا ضد يا من هو فرد بلا ند يا من هو صمد بلا عيب يا من هو وتر بلا كيف يا من هو قاض بلا حيف يا من هو رب بلا وزير يا من هو عزيز بلا ذل يا من هو غني بلا فاق يا من هو ملك بلا عاز يا من هو موصوف بلا شبيه سبحانك لا إله إلا أنت الغوث الغوث يا من ذكره شرف للذاكرين يا من شكره فوز للشاكرين يا من حمده عز للحامدين يا من طاعته نجاة للمطيعين يا من بابه مفتوح للطالبين يا من سبيله واضح للمنيبين يا من آياته برهان للناظرين يا من كتابه تذكرة للمتقين يا من رزقه عموم للطائعين والعاصين يا من رحمته قريب من المحسنين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا من تبارك اسمه يا من تعالى جده يا من لا إله إلا غيره يا من جل ثناؤه يا من تقدست أسماؤه يا من يدوم بقاؤه يا من العظمة بهاؤه يا من الكبرياء رداؤه يا من لا تحصى آلاؤه يا من لا تعد نعماؤه سبحانك يا لا إله اللهم إني أسألك باسمك يا معين يا أمين يا مبين يا متين يا مكين يا رشيد يا حميد يا مجيد يا شديد يا شهيد سبحانك يا لا إله إلا أنت يا ذا العرش المجيد يا ذا القول السديد يا ذا الفعل الرشيد يا ذا البطش الشديد يا الوعيد يا من هو الولي الحميد
يا من هو فعال لما يريد، يا من هو قريب غير بعيد، يا من هو على كل شيء شهيد، يا من هو ليس بظلام للعبيد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا. يا من لا شريك له ولا وزير، يا من لا شبيه له ولا نظير، يا خالق الشمس والقمر المنير، يا مغني البائس الفقير، يا رازق الطفل الصغير، يا راهم الشيخ الكبير، يا جابر العظم الكسير، يا عصمة الخائف المستجير، يا من هو بعباده خبير بصير، يا من هو على كل شيء قدير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا ذا الجود والنعم، يا ذا الفضل والكرم، يا خالق اللوح والقلم، يا بارئ الذر والنسم، يا ذا البأس والنقام، يا ملهم العرب والعجم، يا كاشف الضر والألم، يا عالم السر والحمام، يا رب البيت والحرام، يا من خلق الأشياء من العدم. سبحانك يا لا إله إلا أنت من النار يا اللهم إني أسألك باسمك يا فاعل يا جاعل، يا قابل يا كامل، يا فاصل يا واصل، يا عادل يا غالب، يا طالب يا واهب. سبحانك يا لا إله يا من أنعم بتولي، يا من أكرم بجودي، يا من جاد بلطفي، يا من تعزز بقدرتي، يا من قدر بحكمتي، يا من حكم بتدبيري، يا من دبر بعلمي، يا من تجاوز بحلمي، يا من دنا في علومي، يا من علا في دنوي. سبحانك يا لا إله إلا أنت يا من يخلق ما يشاء، يا من يفعل ما يشاء، يا من يهدي من يشاء، يا من يذل من يشاء، يا من يعذب من يشاء، يا من يغفر لمن يشاء، يا من يعز من يشاء، يا من يذل من يشاء، يا من يصور في الأرحام ما يشاء، يا من يختص برحمته من يشاء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، يا من جعل لكل شيء قدرا، يا من لا يشرك في حكمه أحدا، يا من جعل الملائكة رسلا، يا من جعل في السماء بروجا، يا من جعل الأرض قرارا،
يا من خلق من الماء بشرا يا من جعل لكل شيء أمدا يا من أحاط بكل شيء علما يا من أحصى كل شيء مدد عددا سبحانك يا لا إله اللهم إني أسألك باسمك يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا بر يا حق يا فرد يا ود يا سمد يا سرمد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا خير معروف عريف يا أفضل معبود عبيد يا أجل مشكور شكير يا أعز مذكور ذكير يا أعلى محمود حميد يا أقدم موجود طليب يا أرفع موصوف وصيف يا أكبر مقصود قصيد يا أكرم مسؤول سئيل يا أشرف محبوب عليم سبحانك يا لا إله إلا أنت يا حبيب الباكين يا سيد المتوكلين يا هادي المذلين يا ولي المؤمنين يا أنيس الذاكرين يا مفزع الملهوفين يا منجي الصادقين يا أقدر القادرين يا أعلم العالمين يا إله الخلق أجمعين سبحانك يا يا من ألا فقهر يا من ملك فقدر يا من بطن فخبر يا من عبد فشكر يا من أسي فغفر يا من لا تهويه الفكر يا من لا يدركه بصر يا من لا يخفى عليه أثر يا رازق البشر يا مقدر كل قدر سبحانك يا لا إله اللهم إني أسألك باسمك يا حافظ يا باري يا دارئ يا باضخ يا فارج يا فاتح يا كاشف يا ضامن يا آمر يا ناهي سبحانك يا يا من لا يعلم الغيب إلا هو يا من لا يصرف السوء إلا هو يا من لا يخلق الخلق إلا هو يا من لا يغفر الذنب إلا هو يا من لا يتم النعمة إلا هو يا من لا يقلب القلوب إلا هو يا من لا يدبر الأمر إلا هو يا من لا ينزل الغيث إلا هو يا من لا يبسط الرزق إلا هو يا من لا يحيي الموتى إلا هو سبحانك يا لا إله إلا يا معين الضعفاء يا صاحب الغرباء يا ناصر الأولياء يا قاهر الأعداء يا رافع السماء يا أنيس الأسفياء يا حبيب الأتقياء يا كنز الفقراء يا إله الأغنياء يا أكرم الكرماء سبحانك يا لا إله إلا
يا كافيا من كل شيء، يا قائما على كل شيء، يا من لا يشبهه شيء، يا من لا يزيد في ملكه شيء، يا من لا يخفى عليه شيء، يا من لا ينقص من خزائنه شيء، يا من ليس كمثله شيء، يا من لا يعزب عن علمه شيء، يا من هو خبير بكل شيء، يا من وسعت رحمته كل شيء. سبحانك يا لا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك باسمك يا مكرم يا مطعم يا منعم يا معطي يا مغني يا مقني يا مفني يا محيي يا مردي يا منجي. سبحانك يا لا إله إلا أنت. يا أول كل شيء وآخرا، يا إله كل شيء ومليكا، يا رب كل شيء وصانعا، يا بارئ كل شيء وخالقا، يا قابض كل شيء وباسطا، يا مبدئ كل شيء ومعيدا، يا منشئ كل شيء ومقدرا، يا مكون كل شيء ومحولا، يا مهي كل شيء ومميتا، يا خالق كل شيء ووارثا. سبحانك يا لا إله إلا أنت. يا خير ذاكر ومذكور، يا خير شاكر ومشكور، يا خير حامد ومحمود، يا خير شاهد ومشهود، يا خير داع ومدعو، يا خير مجيب ومجاب، يا خير مؤنس وأنيس، يا خير صاحب وجليس، يا خير مقصود ومطلوب، يا خير حبيب ومحبوب. سبحانك يا لا إله إلا أنت. يا من ولمن دعاه مجيب، يا من ولمن أطاعه حبيب، يا من وإلى من أحبه قريب، يا من وبمن استحفظه رقيب، يا من وبمن رجاه كريم، يا من وبمن أساه حليم، يا من وفي عظمته رحيم، يا من وفي حكمته عظيم، يا من وفي إحسانه قديم، يا من هو بمن أراده عليم. سبحانك يا لا إله إلا اللهم إني أسألك باسمك يا مسبب يا مرغب يا مقلب يا معقب يا مرتب يا مخوف يا محذر يا مذكر يا مسخر يا مغير. سبحانك يا لا إله إلا يا من علمه سابق، يا من وعده صادق، يا من لطفه ظاهر، يا من أمره غالب، يا من كتابه محكم، يا من قضاؤه كائن، يا من القرآن مجيد، يا من الملك قديم، يا من فضله عميم، يا من أرشه عظيم. سبحانك يا لا إله إلا أنت. يا من لا يشغل سمع عن سمع، يا من لا يمنع فعل عن فعل، يا من لا يلهي قول عن قول، يا من لا يغلطه سؤال عن سؤال، يا من لا يحجبه شيء عن شيء،
या मन ला युबरिमुहु इल्हाहुल मुलहीन या मन हुवा गायतु मुरादिल मुरीदीन या मन हुवा मुंतहा हिममिल आरिफीन या मन हुवा मुंतहा तलबित तालिबीन या मन ला यख्फा अलैहि दर्रतुन फिल आलमीन सुब्हानक या ला इलाहा या हलीमन ला यअजल या जवादन ला यबखल या सादिकन ला युखलिफ या वहाबन ला यमल या काहिरन ला युगलब या अज़ीमन ला यूसफ या अदलन ला यहीफ या गनियन ला यफ्तकीर या कबीरन ला यसगूर या हाफिज़न ला यग़फूल सुब्हानक या ला इलाहा इल्ला अंत मिनन नारि या रब या रब अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। उम्मीन किराम वंशु अकिस बजतान इस्तराहत फर्दी आमाल खतर नमाज व दुआ वगैरह खतर सान तरफ इल्तिमास खुदा 1 बजे गस इंशाअल्लाह मुस्तान मवाज़ हसन आगाज तो ओतानत इस्तराहत आमाल फर्दी खतर बर मुहम्मद वाल